بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه إلى يوم الدين. الإجماع على كفر تارك الصلاة صلاة يما يسجرسو لمكفروا يقارا سممنت على يبنو درساتشن كصحابة وچنا كتابعوچم كللوچم علماء يقارا سممنت عند الله የተናገሩ የሆኑ ሰባት አይተናል። ስምንተኛ በአላህ Subhanahu Wa Ta'ala ፍቃድ ዛሬ የምናየው ሼኹል ኢስላም ኢብኑ ተይሚያ ረሂመሁላሁ ተዓላ ምን እንዳሉ እንመልከት። ሼኹል ኢስላም ኢብኑ ተይሚያ ረሂመሁላሁ ተዓላ في بيان أدلة تكفير تارك الصلاة صلاة የማይሰግድ ሰው ካፊር መሆኑን የሚያረጋግጡ ማስረጃዎችን ሲያብራሩ بعد ذكر أدلة من الكتاب والسنة ከቁርአንና ከሱና የሆኑ ማስረጃዎችን ካብራሩ በኋላ وبيان أنه القول المنقول عن جمهور السلف كبركاتاوچو سلفوچ يترممدوم يهونو يميلون كابرار بحالا منالو ولأن هذا يهلال ولأن هذا إجماع الصحابة إيه يصحابوچم يغارا سممنت ነው ይላል ولأن هذا إجماع الصحابة يصحابوچ يغارا سممنت ነው ይላሉ شرح العمدة ከሰኞ كتاباቸው ላይ شرح العمدة لابن تيمية رحمه الله تعالى من قالوا ولأن هذا إجماع الصحابة لمن قالوا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عند التوقع بطلات الجند توقع تنقراته لما قيل له وقد خرج إلى الصلاة صلاة بيسجدوا عند وطنه يتجدلوا ينجزي سنقراته سلا صلاة سنقراته من قالوا ولا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة ولا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة صلاة اللي توسو الدل يلوم إسلام وست يفزام ينسم اتعفنتا يلوم بلو تناقروال وقصته في الصحيح وفي رواية عنه قال لا إسلام لمن لم يصلي يالسجد يهونسو إسلام يلوم بلو عمر تناقروال هذا قاله بمحضر من الصحابة إهنا هذا قاله بمحضر من الصحابة صحابة كله أيالو يهنن تناقروا مالتهم من عمر بن الخطاب رضي الله عنه يهن تناقروا بمحضر من الصحابة صحابة يالو مالتهم شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى شرح العمدة لي يهن ما سرجات رقوا ولأن هذا إجماع الصحابة بالوان لمن عمر بن الخطاب يهن تناقروا بمحضر من الصحابة لا إسلام لمن لم يصلي بلو تناقرونا لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة بلو تناقروا إجماع الصحابة اللي يرنو يهم لما علماء السنة عندما يناقروا هذا هو الإجماع الذي يتصور نقله عن الصحابة رضي الله عنهم صحابة باندي نقر لي إجماع درقال بلو ما سال في المتشالوم إهولو لا يمكن النقل عن جميعهم فردا عندبان أبو بكر اندبلوال عمر اندبلوال عثمان اندبلوال علي اندبلوال طلحة زبير أبو ذر سلمان أنس أبو هريرة أيتبانا عندبان بزرزر آين نقرم آين بكم أصلا مجمريا إجماع الصحابة ينبالوا من لنو سنقروا عمر عندهم يتقاوم يلم نقروا لا إسلام لمن لم يصلي لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة له عندهم يتقاوم يلم إجماع الله يلبت ملكة ابن قدامة يتبالوا تعاليم رحمه الله تعالى المغني كسنة كتابات شولي ما ينالوا عمر بن الخطاب رضي الله عنه أرض الجزية جزية جبر ميجبر بتي هون نبوتا نشأتم مجزاتم عايشالن بلو يتناقر بتا عقات أميال لحرام نومي في مسألة تحريم شراء وبيع الأرض الجزية إن في داسس من علو المغني كسنة كتابات شوليه علم وهذا قول عمر في المهاجرين والأنصار عمر بن الخطاب مهاجر وكنا أنصار وجاء يتناقروا تميهونو بمحضر سادة الصحابة وأئمتهم تلك درجة لا تو صحابات يالو الصحابات ذن تلك من الأئمة لا تو تبلو مجمتت أيالو عمر يتناقروا تيهونو فلم ينكر بعمر عندهم يتقاوم يلمالو سلذ فكان إجماعا إيه قراس منتهم هذا مجزاتهم يون مشت حرام نو أيهودوش نصراوش قبر يقبروا يمينوا بتيهون المريت مشتنا مشيتم هنا مجزات هاي كلام يميلون بتملكة مالتهم ولا سبيل إلى رجوع إجماع
إجماع أقوى من هذا كذي بس أنكر يهون إجماع لما جنت منجري يلنا ملان صحابة وجه إيا اللي أفيتاتشو عمر سنة قالوا يتقوم يلا هي إجماع الصحابة اللي مالتهم يهل لما قوم رقمو ما نو يهل كذي يبلت يقرأسوا من تالاتشو بلو لمانت منجري يلن يقرأسوا من تالاتشو يمن قلت البت منجر كذي وجه لا سبيل إلى نقل قول جمع الصحابة في مسألة عند مسألة لي يندل صحابة نقدر نقل ما أدرك ما استعلفوا من قد يلم أي كان ولا إلى نقل قول العشرة عندو يهول الصحابة يلم يصرن كوا صحابة نقدر ما استعلف أي كان ما بعد مسألة لي أجلن دولان يالو الصحابة وش نقدر ما زرقر أي كان ما ولا يوجد الإجماع إلا بالقول المنتشر ما تاتون إجماع أميك يوم من دمنو قول منتشر هنا الدواء لا يوجد مالك أميك أومو أي نور مالك يهمن الله إجماع السكوت يبالو يصحابوش يقرا سممنت الله سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة صلاة يتوسو إقافنت إسلام لا يلو بلوش الناقرو لا إسلام لمن لم يصلي يرسجل سو إسلام يلو بلوش الناقرو قال وهذا بمحضر من الصحابة صحابوش يلو يتناقروت إجماع الله بلو شيخ الإسلام لذنو ولأن هذا إجماع الصحابة بلو يالوت منه عمر رضي الله عنه سنناقر وصحابة وشكيسنا يتناقروا يتكأوم يلم بلو بذبلك أسكمتوال طبعا صلاة يما يسجتو كافر نو يميلون بتملكته منقول عن 16 صحابيا كما قال ابن حزم رحمه الله تعالى عند ملوت 16 صحابة يقدران صلاة يما يسجتو كافر لما هونو 16 صحابة قطرات ابن حزم مالته قلنا صحابة وجه اقلي تبلو بزرزر يزرزر ما يزرزرم عمر بن الخطاب سناقروا عندهم يتقاوم يلمنا اجمع لنا ذكرنا ابن القيم رحمه الله تعالى من اندار الملكة ابن القيم وقد ذكر أن من كفر تارك الصلاة صلاة ما يسبيسو كافر نو يملو آكالان استدل ما سرجع أقربان صلاة ما يسجسو كافر نو يملو أكل ما سرجع أقربان بالكتاب والسنة وبإجماع الصحابة يملون تقصال وليس من يوم مالتهم قرآن ما سرجع ومدرج سنة ما سرجع ومدرجنا يصحابة وشين يقرأسوا من النفس ما سرجع ومدرج صلاة ما يسجسو كافر نو يالو أكل إهن ما سرجع ومدرجنا ثم قال كذا منالو وأما إجماع الصحابة صحابة وش يقرأسوا من النفس يلا تشومون بتملكتال عبد الله بن عباس عمر بن الخطاب حين طعن في المسجد وسنو فجر لا يتوقتنا ان توقوا متوا من عبد الله بن عباس مالك كذا عبد الله بن عباس من قالوا فاحتملته انا ورهط كانوا معي في المسجد اننا كنيغا يتوسموا سويش ነበሩ مسجد تشكمناቸው عمر بن الخطاب الى حتى ادخلناه بيته تشكمن عمرن ابيتاቸው وسرناቸው الى قال كذا فامر عبد الرحمن بن عوف أن يصلي بالناس عبد الرحمن بن عوف سوتشن انداس سجدوا تعززوا مالتهم قال فلما دخلنا على عمر بيته غشي عليه من الموت مجمع عبد الرحمن بن عوف صلاة انداس سجدوا أزو نبرا عمر بن الخطاب بيتاتشو كاسقباراتشو بوهالا شفنا درقاتشو بتام دكمو مالتهم فلم يزل في غشيته حتى أسفر بتام سكم من قادرس بمن هنا ترى اندالو مقوطاتر يشيلون مالتهم ثم أفاق الكذاب أقجموا فقال هل صلى الناس سوت سجدنا بلو تناقروا سوت سجدنا بلو عمر بن الخطاب تناقروا قال فقلنا نعم أول سجدوا على بلن نقرناته لعمر فقال عمر من قالوا لا إسلام لمن ترك الصلاة لا إسلام لمن ترك الصلاة صلاة لتوى إسلام يلوم بلو عمر بن الخطاب تناقروا وفي سياق آخر لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة صلاة لتوى سو إسلام اتافن تادر شاي اللوم ينتناقرنا ثم دعا بوضوء وضوء ما درجا لقى عمطل نيالو فتوضأ وضوء درجه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وصلى سجد كذا من يلالو ينكتناقروا على ابن القيم رحمه الله تعالى فقال هذا بمحضر من الصحابة ينتناقروا صحابة وشيالو نوالو ولم ينكروه عليه بعمر لا تقوم على سيدنا عندهم تمساسي بهنا ملك قد تقدم مثل ذلك عن معاذ بن جبل
وعبد الرحمن بن عوف وأبي هريرة بلو تناقر ابن القيم رحمه الله تعالى منالو لك عند عمر تمساسي بهونه ملك عند عمر تمساسي بهونه ملك كمعاذ بن جبل أسلفنا لالو عبد الرحمن بن عوف أسلفنا كأبو هريرة أسلفنا ولا يعلم أي توكم أن صحابي كان بصحابة أي توكم خلافهم بالنسبة تقراني يتناقر عند بصحابة أي توكم ملان عند بصحابة أي توكم علم تلك هنا أين النقل عن صحابي واحد بما يخالف هذا الإجماع يهن إجماع يمي خلفي هنا يمي قرني هنا عند كوي صحابي نقر أمطا إن كنت من الصادقين كأنت يشكونك عند كوي صحابة مخالفة يا درجة أمطا أتاجنيم ما جنيت أتشلم إيه ترى لك علماء وجه محقق وجهنا تو يتناقروا يالبس ما نمجبس بالسون داي مسلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى وكذلك ابن القيم منالو هذا بمحضر من الصحابة ولم ينكروه عليه إلى ابن القيم ولا يعلم عن صحابي خلافهم بالتقراني يتناقر عندهم كصحابة أي الجنم أي نعم إلى ابن القيم الصلاة وحكم تاريخها كتسنيو كتابات شولاي مالك ثم قال ابن القيم رحمه الله تعالى كذب ابن القيم الله يذن الله شونا من لالو ذو كتابات شولاي في خاتمة الفصل الذي جعله في الحكم بين الفريقين كافرنا يميلنا يمايلون بتملكته خاتمة مقواج على يسكمتو هنا له الكتابات شولاي إذا لا يمنالو من العجب بتأم مجرم نجرنال أيقع الشك في كفر من أصر على تركها ودعي إلى فعلها على رؤوس الملأ وهو يرى بارقة السيف على رأسه ويشد للقتل وعصبت عيناه وقيل له تصلي وإلا قتلناك فيقول اقتلوني ولا أصلي أبدا بتأم مجرمنا مدينة نجرنال أيقع الشك ترتاري مكسته في كفر من أصر على تركها صلاة بمتو لا يقتل هنا سو كافر لما ونو ترتاري لو مكسته بتأم مجرمنا نجرنال ودعي إلى فعلها اندي سجل طرية تدرجلت على رؤوس الملائين بركاتا كهنا هز مكاكل وهو يرى بارقة السيف يسيفن بلج سائية سيف سمبغبغية على رأسه راسولاي لجدل مالس كذام يكفددان لجدل عينوچو يشفنالو وقيل له لسي يبالن تصلي تسجدالله يبالن وإلا قتلناك ألانقل لها لم يبالن فيقول إلى ليسو اقتلوني قدرن ولا أصلي أبدا فتموا على سجد منه إيه سو كافر لمهونو በዚህ ሁኔታ ላይ ያለ ሰው ካፊር ለመሆኑ መጠራጠራቸው ሰዎች በጣም የሚገርም ነገር ነው የሚያስደንቅ ነገር ነው ወመን لا يكفر تارك الصلاه صلاه የማይሰግድ ሰው ካፊር አይደለም የሚሉት يقول ይላል هذا مؤمن مسلم ይሄ ሰው ሙእሚን ነው ሙስሊም ነው ይላል ተመልከቱ በዚህ ሁኔታ ሰዎች ሲተደርጎ አይኑ ተሸፍኖ ታስሮ ተቀፍድዶ የሰይፍን በለይታ እያየ ልንገልህ ነው ስገድ እየተባለ لا قدلوا نجي ألسجدم أبدا اقتلوني ولا أصلي أبدا بلو يتقدل يهون سو صلاة يما يسجد سو مسلم لو يميلوا سوات يسو مسلم لو يلالو بطام يقر من قرنال من قالوا يقول هذا من لا يكفر تارك الصلاة يقول هذا مؤمن مسلم هي مؤمن مسلم ليلا يغسل يتطبان ويصلى عليه صلاة الجنازة يسجد بتر كتارد بوهالا بسيف مالتنا ويصلى عليه ويدفن في مقابر المسلمين كمسلموች መቃብርም ይቀበራል ብሎ ያምናል እንደውም ከፊሉ ምን ያለው ሼኹ رحمه الله تعالى وبعضهم يقول انه مؤمن آمين ይላል كامل الايمان ሙሉ የሆነ እምነት ያለው ነው ይላሉ ኢማኑ ከኢማን ጅብሪል ወሚካኤል ኢማኑ እንደ ጅብሪልና እንደ ሚካኤል ነው ይላሉ ግጥመከት ታሪክ الصلاه ካፊር አይደለም የሚሉ ሰዎች በዚህ ሁኔታ የተገደለን ሰው ምንድነው ያልናሉት هذا مؤمن مسلم ነው አማኝ ነው ያልናሉት يغسل يتطبال ያልናሉት ويصلى عليه صلاه الجنازه ይሰገድበታል ያልናሉት ويدفن ይቀበራል في مقابر المسلمين ሙስሊሞች መቃብር ይቀበራል ያልናሉት ይሄ ደግሞ ዑለማዎች ምን ይላሉ هذا مذهب المالكيه والشافعيه ይሄ ማሊኪያዎችና የሻፊዒዎች አቋም ነው ورغم شناعه هذا القول كما ترى በጣም የሚቀፍ ንግግር ሆኖ እያለ ልክ በዚህ መልክ የተገደለን ሰው ግደሉኝ አልሰግድም ያለን ሰው በዚህ መልክ የተገደለን ሰው ሙስሊም ነው ሙእሚን ነው ገላው ይታጠባል ሱራተ ጀናዛ ይሰገድበታል ሙስሊሞች መቃብር ይገደላል የሚለውን ይሄ አባባል መذهቡል ማሊኪያና ወሻፊዒያ ሆኖ እናገኘዋለን
ይህን በጣም ከፋፊ የሆነው ንግግር ግን فلا يزال البعض ከፊሉ አልተወገደም يستكثر به ይህንን እንደ ማስረጃ በማቅረብ ማስረጃቸውን ሲያበዙ ማስረጃቸውን የሚያበዙ ከመሆን አልተወገዱም ከፊሎቹ ويقول ይላል هذا مذهب جمهور الفقهاء የበርካታዎቹ ፉቃሃዎች አቋም ነው እያለ ማስረጃውን ሲደረድር ትመለከታለህ ይሄው ቢገደልም ሙእሚን ነው ሙስሊም ነው ገላውን ይታጠባል ሶላት ለጀናዛ ይሰገድበታል ከሙስሊሞች መቃብር ከሙስሊሞች መቃብር ይቀበራል የሚለው ይሄ ምን ይላል هذا مذهب جمهور الفقهاء የፉቃሃዎቹ የበርካታዎቹ አቋም ነው እያለ ልክ እንደ ወህይ ማለት ነው እንደ ወህይ አድርጎ ደረቱን ነፍቶ የሚከራከር የሆነ ሰው አለ እብኑ ቀይም ግን በጣም የሚገርም የሚያስደንቅ ነገር ነው ያምናል እብኑ ቀይም ጆዚያ ምን ላሉ ከፊሎቹ ደግሞ ምን አሉ إنه مؤمن كامل الإيمان إيمانه كإيمان جبريل وميكائيل لك إيمانه عند جبريلنا عند ميكائيل لو يتمعلى هنا أمنتي يالونه إلى الوان فلا يستحي من هذا قول فلا يستحي من سواء يفر منه هذا قوله إيه نقروا هنا سو ليافر يقبهم منه بإنكاره كما قوم تكفير من شهد بكفر الكتاب والسنة واتفاق الصحابة قرآن كافر بمونه مسكربتي وننسونا سنة كافر بمونه مسكربتي واتفاق الصحابة የصحابة ጋር አስመምነት ካፊር በመሆኑ የመሰከረበት የሆነውን ሰው ካፊር ነው ማለትን ከመቃወም ሊያፈራ ይገባው ምን ልክ ቁርአንና ሱና የصحابዎችን ኢጅማዕ ካፊር ነው ብሎ እንደመሰከረበት ካፊር ነው በማለቱ ፈንታ አይ ካፊር አይደለም እያለ ማለቱ አያፍርም ምን ይላሉ ኢብኑ ቀይም ረሂመሁላሁ ተዓላ الصلاة وحكمه تاريخها قلت أمسى صوص لايمالت أسرنيا الشيخ حامد بن ناصر بن معمر رحمه الله تعالى قال يه علم من لالو فهذه الأحاديث كما ترى إنني حديث وشندم التاياتوان صريحة في كفر تاريخ صلاة ما يسجلسو كافر لمونو إن رفض صحي قلت يهونو فانتو يالو ما سرقاوشنا توان مع ما تقدم كالفو قرا من إجماع الصحابة صحابات يقرا سممنت ألو كم يلوغا إنني قلت هنا حديثوش يميتكمون صلاة ما يسجلسو كافر مهون النار كما حكاه إسحاق ابن راهويه وابن حزم وعبد الله بن شقيق إن ذي إجماع عند الله إن تناقروه اللو عرونا وهو مذهب جمهور العلماء يجمهور العلماء مذهب نوال من التابعين يتابعونا ومن بعدهم كالنرسوبها لا يالوش يفركاتوش علماء أقامنوا إلى يهعلم رحمه الله تعالى الدرر السنية كالسنية كتاب لا يمالتنا أثر عندنا الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله تعالى الشيخ محمد بن إبراهيم مفتي المملكة سأر الله ينبروت مفتي رحمه الله تعالى يهعلم إياكي تطيقوا إياكي درسونيا لرت يطيق أشواء أكال من نبرا مسجد أن لتو دعوات يادر وقال سيل سماهوت بلو يطيقاتشو من ترك الصلاة تهونا وكسلا يقتل يقدلال بقدلش النت صلاة يتوسو يقدلال إيالا عند سو وعظ سيادر سوچن سيقلسس مسجد سمتشال لوني اندتنو بلو يطيقاتشو شيخو من قالوا مسجد ملسو الحمد لله ذهب إمامنا أحمد بن حنبل والشافعي في أحد قوليه إن إماماتين إمام أحمد أقاماتشو نو والشافعي إمام الشافعي مال في أحد قوليه كولت أقاماتشو باندو إمام الشافعي كولت أقامنا اللاتشو عنده أقاماتشو كافر نويلان عنده أقاماتشو دمو كافر عيد اللم يمين أقام اللاتشو إمام أحمد إن إمام الشافعي باند أقاماتشو وإسحاق ابن راهويهم وعبد الله بن المبارك والنخعي والحاكم وأيوب السختياني وأبو داود الطيالسي وغيرهم أنني كلهم يتزرزرتان إمام أحمد إمام الشافعي باند أقاماتشوان إسحاق بن راهويه عبد الله بن المبارك النخعي الحاكم أيوب السختياني أبو داود الطيالسي وغيرهم لنتم من كبار الأئمة والتابعين كأيموش تلق رجالاتشونا تابعوكم هدوالا إلى أن تاركها صلاة يتوسو كافر كهدنا وملو هدواني وحكاه إسحاق ابن راهويه إجماعا إسحاق ابن راهويه دقمو إجماع اللبلو تناقروا لنا ذكره عنه الشيخ أحمد
ابن حجر الهيثمي في شرح الأربعين وذكره في كتاب الزواجر الاقتراف الكبائر أنجمه الصحابة أحمد بن حجر الهيثمي يتبالو شرح الأربعين لاي تقصتال الزواجر عن اقتراف الكبائر كتسنيون كتابه تقصال عن جمهور الصحابة كبركتاوچو صحاباوچ كافر يميلون تقصال كذلك ابن حزم رحمه الله تعالى منو قالوا سائر الصحابة باتقري صحاباوچ ومن بعدهم كنسوا على يمطوت من التابعين تابعوچ يكفرون تارك الصلاة صلاة ما يسجد سو كافر ነው ይላሉ مطلقا مطلقا بجحد የሚሆን ترك الجحد የሚሆን ترك تقاصل የሚሆን ማለታቸው በአጠቃላይ ገደብ ሳይደረግ سائر الصحابة በአጠቃላይ صحابዎች ومن بعدهم كنسوا على يمطوت من التابعين تابعيوች يكفرون تارك الصلاة مطلقا ويحكمون عليه بالارتداد مرتد ነው ብለው ፍርድ ፈርደዋል ይላሉ ابن حزم ብለው ነቅል ያደረጉ ነው الشيخ محمد ابن إبراهيم مفتي المملكة رحمه الله تعالى منهم من ابن حزم بذريات كما طاچو معناتنو أبو بكر وعمر وابنه عبد الله بن مسعود وابن عباس ومعاذ وجابر وعبد الرحمن بن عوف وأبو الدرداء وأبو هريرة وغيرهم من الصحابة أنهم ذرذروا ابن حزم معناتنو ولا نعلم أنكم لهم الناس مخالفا من الصحابة كالصحابة عند انكوا يتقاوم أي كافر አይደለም ሙእሚን ነው ሙስሊም ነው ያለ አንድ እንኳን አናውቅም አለ የምትል ከሆነ ሃቲ ቢደሊል ማስረጃህን አምጣን ለምን ሶላት የማይሰግድ ሰው ካፊር ለመሆኑ ማስረጃቸውን አቀረቡ ኢማሙ ሙስሊም የዘገቡት ጃቢር ብኑ አብዱላህ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة يميلون حديث أقربوا كذلك حديث بريدة بن الحصيب قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر يميلون يعني الحديث أقربوا إمام أحمد أهل السنن يزقبوت مالتنا كذلك معاذ بن جبل مرفوع درقوا يزقبوت على الليلة من ترك صلاة مكتوبة الله قدتها يا درقبت يهونا صلاة يتوسو متعمدا هنبلو يتوى فقد برئت منه ذمة الله يا الله ذمة كسو نسو يهونا يميلو يننم ما ترجع أقربوا مالتهم يعني معاذ من ترك صلاة مكتوبة متعمدا فقد برئت منه ذمة الله يميلون رواه أحمد إمام أحمد زقبوتان والطبراني في الأوسط وقال المنذري لا بأس بإسناده في المتابعات يلالو وقال الألباني في صحيح الترغيب والترهيب حسن لغيره بلوتان شيخ الألباني رحمه الله تعالى حسن لغيره بلوتان للم عبد الله بن شقيق العقيلي تابعيو يتناقرون ما أسرجا قربوا النبي عليه الصلاة والسلام بالمجراوج كانوا لا يرون شيئا من الأعمال تركه كفر غير الصلاة منه ترمذي زقوتن إهن زرزروا مالته فهذه الأحاديث لالو الشيخ محمد بن إبراهيم رحمه الله تعالى إنني حديثوች كما ترى عندما تيهولو صريحة قلت يهوناتشو في كفر تارك الصلاة صلاة يما يسجسو كافر لمهونو عند رفار صحي قلت يهوناتشوال مع ما تقدم كالفو قار من إجماع الصحابة أثمر بعد مع ما تقدم من إجماع الصحابة صحابة وجه إجماع الله تشو يميلو أثلفنا لهم كذا النزي قلت يهونو حديث ناتشوال كما حكاه إسحاق ابن راهويه وابن حزم وعبد الله بن شقيق إنني إجماع دال صحابة ومكاكل إن تناقروا تلوال وهو مذهب جمهور العلماء يبركات علماء أقاموا إلى أجيب በጣም ይገርማል አንዳንድ ሰዎች ብድግ ብለው የጅምሁር ዑለማ አቋም ካፊር አይደለም የሚለው ነው ሲሉ ተተዓጀብ በጣም ያስገርማል ሱብሃንአላህ ዑለማዎች ደግሞ የሚሉት አንተ وهو مذهب جمهور العلماء والتابعين ومن بعدهم يبركاتዎቹ ዑለማዎች የታቢዑች አቋምና ከነሱም በኋላ ያሉት አቋም ይሄ ነው ብለው አስቀመጡ ሼኹ رحمه الله تعالى فتاوى الشيخ محمد بن إبراهيم ሁለተኛው ሙጀለድ ላይ ማለት ነው ባለፈው ደርሳችን ግልጽ በሆነ መልክ በማያሻማ መልክ አይተናል ሙተቀድሞች ምን አይነት አቋም እንደነበራቸው ኢስሐቅ ኢብኑ ራህዌህ محمد بن رص تعظيم قدر الصلاة ላይ ኢስሐቅ ኢብኑ ራህዌህ ምን እንዳሉት አይተናል كان رأي أهل العلم من لدن النبي صلى الله عليه وسلم إلى يومنا هذا يوم كنبي عليه الصلاة والسلام وقت جمرو
እኛ ወቅት ድረስ የውቀት ባለቤቶች አቋማቸው ነበረ أن تارك الصلاة عمدا من غير عذر حتى ذهب وقتها كافر ይሄ አቋማቸው የበርካታዎቹ ዑለማዎች አቋም ካፊር አይደለም እያለ ሲናገር ግራ ያጋባል ሱብሃንአላህ አንድ መስአላ ላይ ዑለማው ሱና ምን እንዳሉ የግድ በተለይ ከባድ የሆኑ ርዕሶች ላይ መዳሰስ መቻል አለበት ዝም ብሎ ብቻ ያንድና ዓሊም ንግግር ብቻ መናገር ይከብዳል ሐቂቀተን والله ይከብዳል ታፍርበታለህ አንተ ራስህ 12ኛ الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى ابن باز من እንዳሉ እንመልከት قال من قال ولهذا ذكر عبد الله بن شقيق العقيلي التابعي الجليل تلقى رجاله تابعي عبد الله بن شقيق تقصل عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم كنبي عليه الصلاة والسلام بالنجراج أنهم كانوا لا يرون شيئا تركه كفر غير الصلاة أعمالا بتملكته كتكبار قاية تاثر يهون عبادة وجن الله قدتها كادرقاتهم متون كفر نوبلو آيامنوا من البرى صحابة كالصلاة بستقر يميلون تقصوا فهذا يهال يدل يملاك كلام على أن تركها صلاة المتو كفر كهدة دهونة يملاكتان أكبروا تلك هنا كهدة دهونة بإجماع الصحابة بالصحابة وشجرة منها أسمر لي بنبال منالو هذا فهذا يدل على أن تركها كفر أكبر بإجماع الصحابة بإجماع الصحابة الصحابة وشجرة منها نعم يما شما بهنا ملكو يرقاقت الصحابة وش إجماع كترقاقت دقمو إذا ثبت إجماع الصحابة فهو حجة على من بعدهم فتريوا جميعا عليهم كنسبها لا يميل تصوج ما سجنوا بالنسبة مكة ولا لباتوا أقول العلماء شنيقر يحتج لها ولا يحتج بها ما سرجت تفلق لها اللهنجي يعلموا شنيقر ما سرجت لهم هذا اللبن الإمام ابن باز رحمه الله تعالى من قالوا فهذا يدل على أن تركها كفر أكبر بإجماع الصحابة لمن إنه كفر أكبر نالوال لأن هناك أشياء ذابوا تلي بركاتا نقروا شالوال يعرفون صحابات يوقاتون أنها كفر يعرفون عنها أنها كفر كهدت دهونة يموقات كهدت موناتون يموقاتون بركاتا نقروا شالوال لكن هنا قرقنا كفر دون كفر ملسن هنا كفرنا بركاتا بشريعة كفر يميل قال يمتقباتو يهونو የተለያዩ ነጥቦች እንዳሉ ሰሃባዎች ያውቃሉ ግን እነዛ ምንድናቸው ኩፍሩን ድሮ ኩፍር ናቸው مثل البراءة من النسب ለምሳሌ አንድ ሰው ከአባቱ ራሱን ንጹህ ማድረግ ከዘር ሐረጉ ራሱን ንጹህ ማድረግ ኩፍር ተብሏል ومثال القتال بين المؤمنين አማኞች እርስ በርሳቸው መገዳደላቸው ኩፍር ተብሏል የአላህ መልእክተኛ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ሲባቡ ሙስሊሚ ፉሱቁን ወቂታሉሁ ኩፍሩን ብለዋል ሙስሊምን መሳደብ ፉሱቅ ሲሆን መጋደሉ ደግሞ ኩፍር ነው ብለዋል ግን فهذا كفر دون كفر ይህ ግን ክህደት ነው اذا لم يستحله حلال ነው እስካላለ ድረስ መለሰኛ ኩፍር ነው ከእስላም አይወጣም አሉ ሼኹ እነኚህን ሰሃባዎች ያውቃሉ ኩፍር መሆናቸውን ግን እነኚህ ኩፍር دون كفر ናቸው በሚለው ስላመኑባቸው ያኛው ግን አብዱላህ ኢብኑ ሸቂቅ የዘገበው ግን የነብዩ አለይሂ ሰላም ባልንጀራዎች لا يرون شيئا تركه كفر غير الصلاة የሚለው ኩፍር አክበር መሆኑ ምንም አያጠራጥርም ነው كذلك النبي عليه الصلاة والسلام من قالوا إن كفرا بكم التبرؤ من أبائكم إن كفرا بكم التبرؤ من أبائكم كاباتو تشاتشو راساتشو النصو مادرقاتشو كفر نبرو يا الله ملكتني عليه الصلاة والسلام تنادروا إمام البخاري يدقبوش بلفظ إن كفرا بكم أن ترغبوا عن أبائكم يمنوا مالته إيه جن كفر دون الكفر نو كذلك النبي عليه الصلاة والسلام اثنتان في الناس هما بهم كفر النياحة والطعن في النسب بلاد ሁለት ነገሮች በእናንተ ላይ ክህደቶች ናቸው ኒያሃ ሙሽወና والطعن في النسب አንዱ ያንዱን ዘር ማውገዝ እነዚህ ሁሉ فهذا كله كفر دون كفر መለሰኛ የሆነ ክህደት ነው عند أهل العلم የውቀት ባለቤት ዘንድ መለሰኛ የሆነ ክህደት ነው ለምን በነኪራ ስለመጣ غير معرف አይደለም ኩፍር የሚል ነው ሼኹል ኢስላም ተይሚያ ረሂመሁላሁ ተዓላ ይሄን ነገር እንዳነሳ ይተናል ባለፈው ደረሳችን غير معرف ቢአል ግን ሶላትን በተመለከተ ግን معرف ሆኖ ነው የመጣው كذلك በነኪራም ቢመጣ አሁን ያየናቸው ኩፍር ተብሎ የተሰየሙት በነኪራም ቢመጣ ሌሎች ማስረጃዎች አሉ الان المراد به غير الكفر الاكبر ታላቁ ክህደት እንዳልታሰበ የሚያረጋግጡ ማስረጃዎች አሉ ማለት ነው
بخلاف الصلاة بصلاة تقرأنا لشيء የሶላት ጉዳይ በጣም ከባድ ነው وهي اعظم شيء بعد الشهادتين ከሸሃደተን ቀጥሎ ከማንኛው ነገር ቅድሚያ የሚሰጣት ነገር ነች ከሸሃደተን ቀጥሏል وعمود الاسلام የኢስላም ምሰሶ ነች የኢስላም ምሰሶ ነች ብለው ግልጽ አድርገው አስቀምጠዋል ابن باز رحمه الله تعالى مجموع فتاوى ومقالات الشيخ ابن باز اسرኛው ሙጀለድ ላይ رحمه الله تعالى እንግዲህ አቀል شيء 12 اجماعዎችን አየን ማለት ነው فهذا الاجماع ይሄ اجماع ይላል اقوى دليل في هذه المساله ይችን መስአላ በተመለከተ ከባድ ማስረጃ ማለት ነው ከባድ የሆነ ማስረጃ ሶላት የማይሰግድ ሰው ካፊር ነው የሚሉ ሰዎች ከሚያቀርባቸው ማስረጃዎች ብርቱና ጠንካራ የሆነ ማስረጃ ይሄ اجماع ነው اصرح دليل فيها ግልጽ የሆነ ማስረጃ ማለት ነው ለምን اذا يعتريه احتمال ولا تاويل تاويل ማድረግም አይቻልም احتمالም ይሄ ሊሆን ይችላል የሚለው ሊመጣ አይችልምና ማለት ነው የማስረጃዎቹ ظاهሩም የሚያረጋግጠው ይሄንኑ ነው ሶላት የማይሰግድ ሰው ካፊር ነው የሚለው ማስረጃው የሚያረጋግጠው ይሄንኑ ነው ظاهሩ المراد بالكفر فيها الكفر المخرج من المله كاسلام የሚያወጣ የሆነው اجماع ነው ከاسلام የሚያወጣ የሆነው اجماع ማስረጃው የሚያጠናክረው ይሄንን اجماع ነው ማለት ነው ከاسلام የሚያወጣ የሆነ ኩፍር ለመሆኑ ተርክ ሶላት ይሄንን اجماع ያጠናክረዋል የማስረጃዎቹ ظاهሩ ማለት ነው ጠምዝዞ ኩፍር ድነ ኩፍር ነው ይያሉ የሚሉ ሰዎች ምንም ቦታ የላቸውም ነው ቦታ የላቸውም منصف የሆነ ሰው ሊመለስ ይገባዋል كل من اراد صرف تلك النصوص عن ظاهرها بان المراد كفر دون كفر ብሎ የሚል ሰው ምንም መንቀሳቀሻ የለውም شيخ الاسلام تيميه رحمه الله تعالى በዘጠኝ መልክ ረድ አድርገዋል አይተናል بل هذا الاجماع يلكن به اجماع يوجب على كل منصف الرجوع እንድመለስ ያስገድደዋል عن كل قول ከንግግር ሁሉ مخالف له ለዚህ اجماع ተቃራኒ ከሆነ ንግግር ሁሉ እንድመለስ ያስገድደዋል منصف የሆነ ሰው ለምን ائمه الاربعه عامه العلماء على ان الاجماع حجه قطعيه ነው ብለዋል قطعي የሆነ ማስረጃ ነው ብለዋል لا يجوز العدول عنها ከዚህ قطعي ከሆነ ማስረጃ ደግሞ መዘንበል አይቻልም ታላላቅ የሆኑ ዑለማዎች ግን በዚህ ተቃራኒ የተናገሩ የሆኑት ዑለማዎች በተመለከተ ዑذር አላቸው ሙጅተሂዶች ናቸው አጅር አላቸው ግን ይሄ اجماع ግልጽ ለሆነለት አካል ግን ዑذር የለውም ይሄ اجماع ግልጽ ለሆነለት አካል ዑذር የለውም ለምንድነው እያሉ ሹብሃ የሚያቀርቡ ሰዎች አሉ ይሄ ጉድ اجماع እያለ كيف خفي هذا الاجماع على الائمه الذين ذهبوا الى عدم تكفير تارك الصلاه صلاه የማይሰግድ ሰው ካፊር አይደለም ሙስሊም ነው የሚሉት ይሄ ጉድ اجماع እያለ እንዴት ተደበቀባቸው እያሉ እንደ ሹብሃ የሚረጩ ሰዎች አሉ እንዴት ተደበቀባቸው ይሄ አልደረሳቸውም እንዴ እያሉ ለሚሉ ሰዎች እንደ በርካታ اجماع ያለባቸው ነጥቦች ላይ ዑለማዎች አልተለያዩም ወይ ነው የኸለፉበት ርዕስ አይገኝም ወይ ሶላት ብቻ ላይ ነው እንዴ የኸለፉት እስኪ እንመልከት ከሶላት ውጭ اجماع ያለባቸው ነጥቦች ላይ ከዑለማዎች ይኸለፋል አንደኛ نقل غير واحد اجماع الصحابه የሰሃባዎች የጋራ ስምምነት እንዳለ ነቅል አድርገዋል على منع بيع امهات الاولاد አንድ ሰው ሴት ባሪያ ትኖረዋለች ወለደላት እሷን መሸጥ ክልክል በመሆኑ ሰሃባዎች የጋራ ስምምነት እንዳለ ዑለማዎች ተናግረዋል ከሞተም ጨዋታ ሆናለች የጋራ ስምምነት አላቸው ሰሃባዎች ግን وخالف في ذلك من خالف يتقرر يخلف خلفه ይሄን اجماع يخلف አለ طيب ምን ታደርገዋለህ እሺ اجماع እንዳለ ሰሃባዎች ጋር በርካታ ዑለማዎች ተናግረዋል الصنعاني في سبل السلام ላይ ምን ይላሉ ودع الاجماع على المنع من بيعها جماعه من المتاخرين من ይላሉ ሳቸው ودع الاجماع على المنع من بيعها جماعه من المتاخرين كمتاخروችም اجماع አለ ብለዋል ይላሉ አሁን نقل غير واحد اجماع الصحابه على منع بيع امهات الاولاد መሸጥ ክልክል ነው ብለዋል ሰሃባዎች ብሎ ነቅል ያደረገ በርካታ አለ صنعاني في سبل السلام قالوا ودع الاجماع على المنع كلكل بمهونو من بيعها مشط متملك جماعه من المتاخرين كمتاخرات بركات وطن الحافظ ابن كثير عندهم ان هذه المساله في جزء مفرد راس يچاله جزء አላቸው በዚህ ላይ የሚዳሰስ ማለት ነው ግን خالف في ذلك من خالف ተጣሯል ማለት ነው ይወጣል ማለት ነው ግን የኸለፉትንም
روي عنهم الرجوع أن المخالفات تملسوا يميل الزقبان مال የሰሃባዎች اتفاق ደግሞ ምንድነው ማዕሱም ነው عن الخطأ ሰሃባዎች በአንድ ነገር ላይ ኢጅማዕ ካረጉ ማዕሱም ነው خطأ አይደለም ስህተት አይደለም ለምን فإن الأمة የነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ኡማ لا تجتمع على ضلالة በጥመት ላይ አይሰባሰቡምና የነብዩ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም ባልንጀራዎች ማለት ነው ሁለተኛ አንድ ሴት ባባን ስታገባ ሸርጥ ማስቀመጧ አላ የተዘወጀ عليها በሷ ላይ ያገባባት ولا يخرجها لا يوطات من دارها كهاجرها لا يوطات أو بلدها من دارها كبيتها أو دارها أو بلدها وين كهاجرها لا يوطات كبيتها ميهون كهاجرها لا يوطات لا يجربات مجمريا مسفرت كاسكمتش فقد حكى فيها ابن القيم تناقرال إجماع الصحابة يا صحابة يقرأوا من تندل على أن الشرط يه مسفرت لازم يجد يميز نو يميز أدك نو يميل أقوام صحابة እንዳላቸው ابن القيم ተናግሯል لازم ነው ይጸድቃል ካገባባት ታበላሻለች ማለት ነው ትዳሯል فقد حكى فيها ابن القيم إجماع الصحابة على أن الشرط لازم ግን مع مخالفة من خالف من الأئمة كأئمة ይሄን ይخلفዋል كأئمة ይሄን ይخلفዋል ابن القيم قالوا النكاح صحيح قالوا والشرط لازم فالنكاح صحيح والشرط لازم هذا إجماع الصحابة هي صحابات يقرأوا من تبع فإنه صح أن عمر وسعد ومعاوية ولا مخالف له من الصحابة عندهم كصحابة مخالفة يا درجات شوية لله ابن القيم وإليه ذهب عامة التابعين كتابعوكم عامة بالظاهر وشهدت بالزنان جن وخالف في ذلك يا إمام أحمد ما قالوا قالوا بهلا نكاح صحيح شرط لازم له قالوا بهلا وقال به أحمد قالوا بهلا وخالف في ذلك جن الثلاثة الإمام أبو حنيفة الإمام الشافعي الإمام مالك خلفوا فأبطلوا الشرط شرط أبلاشوت ولم يجيبوا الوفاء به بل بذا شرط لي مجنية جدتا على درجبتهم يلالو ابن القيم الجوزية رحمه الله تعالى إغاثة اللهفاننا وكذلك حكم تارك الصلاة عند شيخ الإسلام ابن تيمية كذي كتاب لي يتوسد ماتهم ابن القيم إغاثة اللهفان لي كذي كتابات لي منالو نكاح صحيح نو شرط አስቀምጣለች ላይ ያገባባት ከሀገሯ ላይ ያወጣት ከቤቷ ላይ ያወጣት ኒካው ሸርጥ ነው እንማን ኒካው ትክክለኛ ነው ሸርጡም ላዚም ነው ይሄ ሰሃባዎች ኢጅማዕ ነው አንድ እንኳን የخለፈ የለም ሰሃባዎች መካከል ታቢዖችም አቋማቸው ይሄ ነው وقال به احمد يا امام احمد ما አቋም ነው ካሉ በኋላ وخالف في ذلك ግን አስፈራተቱ ሶስቱ ተጣራዋል فابطل الشرط وشرطን አበላሹት ሚስት ያቀረበችውን ሸርጥ መጀመሪያ ተስማምቷል ባል አበላሹት ولم يجب الوفاء به بل በዚህ ነገር ላይ መገኘት የለበትም ያግባ ተጨማሪ ማለት ነው ካገሯም ከፈለገ ያውጣት ማታቸው ወፋኡ ይሄን ቃል ማክበሩ ግዴታ አይደለም ሲሉ ሶስቱ ከአይማዎቹ ሶስቱ خلفዋል طيب እሺ የሰሃባዎችን ኢጅማዕ خلፉ ምንድን ትላለህ እሺ ዝጋሽ ጧት ማታ የሚያቀርቡት ማጭበርበሪያ ማለት እንዴት ተደበቀባቸው ሶላት የማይሰግደው ካፍር ለመሆኑ የሰሃባዎች ኢጅማዕ እያለ እንዴት አኢማዎች ላይ ተደበቀባቸው ይሄ ኢጅማዕ ለምትለው ሁሉ ይሄ ኢጅማዕ እያለ ይخلፋሉ ኺላፍ ደግሞ ማስረጃ ሊሆን አይችልም ግልጽ የሆነ ነገር ነው ኺላፍ ማስረጃ ሊሆን አይችልም ለምን አቋሉ العلماء يحتج لها ولا يحتج بها ማስረጃ ፈልግለት እንጂ የዑለማዎችን ንግግር ማስረጃ አድርገህ መግለግል አትችልም ባቡ العذر ግን ዋሲዕ ነው ለኔ ተላላቅ ለሆኑ ዑለማዎች የምሰጣቸው ዑذር በጣም ብዙ ነው በርካታ ነው ማስረጃው ላይ ደርሳቸው ይችላል ኢጅማዕ እንዳለ ወይም ደግሞ በሆነ መልክ ታውል አድርገውት ሊሆን ይችላል ሶስተኛ كذلك الاجماع القديم على طهارة بول وروث ما يؤكل لحمه ስጋው የሚበላ የሆነ እንሰሳ ማንኛውም ዋሽንቱና ፋንዲያው طهارة በመሆኑ الاجماع القديم يدرو የሆነ اجماع አለ وقد خالف فيه ابو حنيفة والشافعي ابو حنيفة شافعي ግን خلفوا ለዚህ ቦታ ላይ ابو حنيفة شافعي خلفوا المبسوطنا المجموع تملكت خلفوا لنفسه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى من قالوا وبول ما أكل لحمه إلى سقاو يمبلا من يوم انسسا واشنتو وروثه فند يوم طاهر طهرنا وال لم يذهب أحد من الصحابة عندك كصحابة يهديلم إلى تنجسه نجاسة ودمين عندك يهدات تجنين كصحابة عندك كصحابة تجنين بل القول بنجاسته عندهم نجاسة نو يملو نجر سقاو يمبلا انسسا واشنتنا كوبتو فانديو طهرنا
አንድ እንኳን ከሱሐባ ነጃሳ ነው ያለ አታገኝም አሉ ነጃሳ ነው የሚለው ቀውል እንደውም አሉ በልቀውሉ ቢነጃሰቲሂ ቀውሉን ሙህደثን አዲስ የተፈጠረ የሆነ ንግግር ነው አሉ لا سلف له من الصحابه ከሱሐባዎች አንድ እንኳን የማይገኝለት የሆነ አዲስ የተፈጠረ ነው ይላሉ الفتاوى الكبرى ከዚህ ኪታባቸው ላይ ማለት ነው طيب ይህን መሳላ ደግሞ አቡ ሐኒፋና ኢማሙ ሻፊዒ ኸልፈዋል طيب እንደ ተደበቀባቸው የሚለውን ዝማን ሰው ርዕሱን ለምን ሶላት ላይ ብቻ እንደ ማደናገሪያ እንደ ማጭበርበሪያ ታቀርባለህ ይህን መሳላ ማንሳው ኢማሙ ሻፊዒና الامام ابو حنيفه رحمهم الله ይሄው ኢጅማዕ እንዳለ እየተናገሩ ያለ ለሼኹል ኢስላም ተይሚያ رحمه الله تعالى የሱሐባዎች ኢጅማዕ እንዳለ እየተናገሩ ያለ ይሄ ንግግር እንደውም ነጃሳ ነው የሚለው ንግግር ቀውሉ ሙህደስ ነው ይያሉ لا سلف له من الصحابه ከሱሐባዎች አንድ እንኳን የማይገኝለት አዲስ የመጣ ንግግር ነው ስጋቸው የሚበሉ እንስሳዎች ዋሽንታቸውና ኩበታቸው ፋንዲያቸው ነጃሳ ነው የሚለው አዲስ የመጣ ንግግር ነው ከሰለፎች አንድ እንኳን ማስረጃ የማይገኝለት ማለት ከሱሐባዎች ብለው ተናግረው ያለ ግን الامام ابو حنيفه እና الامام الشافعي خلفوا ነጃሳ ነው ብለዋል ምን ትላለህ እሺ ወደ ማስረጃና ነው ወደ ማስረጃው ተመለስ ነው ሌላ አሁንም እንደ አራተኛ የምናየው الاجماع القديم على حل ذبائح اهل الكتاب وحل نسائهم وجواز اخذ الجزيه اهل الكتاب በተመለከተ እነሱ ያረዱት ሐላል ነው የሚል ይፈቀዳልኛ ለሙስሊሞች የሚል ኢጅማዕ አለ አህል ኪታብ የሆኑ ሴቶች ማግባት ይቻላል የሚለው ከነሱ ጂዝያ መያዝም ይቻላል የሚል ኢጅማዕ አለ እነሱ ያረዱት ሐላሉ ለሙስሊም ሙስሊም ለሆነ ሰው ሐላል ነው የሚለው ኢጅማዕ سواء دان بدينه ذلك واحد من ابائه قبل نزول القرآن او بعده اهل الكتاب ያረዱት ሐላል ነው ወይም አህል ኪታብ የሆኑ ሴቶች ለኛ ለሙስሊሞች ሐላል ናቸው ከነሱ ግብር መያዝ መውሰድ ለኛ ይፈቀዳል የሚለው በነሱ በእምነታቸው ላይ ከአባቶቹ አንዱም እምነት አድርጎ ቢገለገለው ለምሳሌ የአይሁድን እምነት ማለት ነው قبل نزول القرآن ቁርአን ከመምጣቱ በፊት አው بعده ወይም ቁርአን ከወረደ በኋላ እኩል ነው ቁርአን ከወረደ በኋላ ይሁን አይሁድ ይሆነው ቁርአን ከወረደ በኋላ ይሁን ነሳራ ይሆነው ወይም ቁርአን ከመምጣቱ በፊት ይሁን አይሁድ ነሳራ ይሆነው ተመሳሳይ ነው ኢጅማዕ አላሉ ኢላ ሻፊዒ ሲቀሩ ነው ሻፊዒ ግን ላይ خلفوا فانه لم يجز من ذبائحهم اي فكر ملال الا ذبائح من دان منهم او احد من ابائهم قبل نزول القرآن قرآن كمورد بفيت አይሁድ ወይም ነሳራ የሆነ ወይም ደግሞ ከአባቶቹ ይህን እምነት የሚከተል ሰው ካልሆነ በስተቀር بعد نزول القرآن كهونه አይሁድ ወይም ነሳራ የሆነው እሱ ያረደው አይፈቀድም የሚል አቋም አላቸው ኢማሙ ሻፊዒ ኢጅማዕ خلفوا ማለት ነው እሳቸው ግን ዑذር አላቸው نعم واما من دان منهم ይላሉ ከአህለ ኪታብ ይሄንን እምነትን ያዘ የነሱን እምነታቸውን او احد من ابائهم ወይም ከአባቶቻቸው بعد نزول القرآن قرآن ከወረደ በኋላ ከሆነ እምነቱን የጀመሩት فانه لا يبيح للمسلم لا يبيح فانه امام الشافعي لا يبيح አይፈቅዱም للمسلم የሆነ ሰው ذبيحته على كتاب ያረደውን አይፈቅዱለትም ኢማሙ ሻፊዒ رحمه الله تعالى ኢማሙ ሻፊዒ አይፈቅዱም كذلك جزيا عن كل كتابي موسد ይቻላል ኢጅማዕ ብለዋል ዑለማዎች قبل نزول القرآن يهون بعد يهون አይሁድ የሆነው ወይም ነሳራ የሆነው إلا الشافعي ኢማሙ ሻፊዒ ሲቀሩ እሳቸው ግን فانه قال لا جزية الا ان يكون قردان او واحد من ابائه بذلك الدين قبل نزول القرآن قرآن ከመውረዱ በፊት ይህ አካል ወይም ከአባቶቹ አንድ እንኳን እምነት አድርጎ ያያዘ ከሆነ እንጂ ግብር የሚከፍለው ቁርአን ከወረደ በኋላ ከሆነ ግን አይቻልም ለምሳቸው طيب ኢማሙ ሻፊዒ አሁንም ኢጅማዕ ያለ خلفوا ማለት ነው ሼኹል ኢስላም ተይሚያ رحمه الله تعالى وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم የሚለውን የቁርአን አንቀጽ ሱረቱል ማኢዳ ላይ ያለውን ሲያብራሩ ምን አሉ هل المراد به من هو بعد نزول القرآن متدينا بدين اهل الكتاب ቁርአን ከወረደ በኋላ የአህለ ኪታቦችን እምነት የተከተለ ማለት ነው او المراد به من كان اباؤه قد دخلوا في دين اهل الكتاب قبل النسخ والتبديل ወይም የነሱ መጽሐፎቻቸው ሳይሻሩና ሳይቀየሩ ሳይበረዙ በፊት የነሱን እምነት የተከተለ የሆነው ነው ይሄ ቁርአን አንቀጽ የሚመለከተው ማንኛውን ነው በሚለው على قولين للعلماء علماء ሁለት ሐሳብ አላቸው ይላል علماء ሁለት ሐሳብ አላቸው فالقول الاول የመጀመሪያው هو قول جمهور المسلمين من السلف والخلف የበርካታዎቹ ሙስሊሞች አቋም ነው ከሰለፎችም ከኸለፎችም ማለት يا ابو حنيفه مذهب يا مالك وكذلك احد القولين في مذهب احمد امام احمد مذهب ላይ አንዱ
بل هو المنصوص عنه صريحا إمام أحمد بقلت يتناقرت يتشال المليون من بتشا متدين هنا بعد نزول القرآن متدينا بدين أهل الكتاب قرآن كورد بهالا يا أهل الكتاب امنت أدرقو يازم بيهون نو يتفلقوا وينس قبل نسخنا قبل التبديل نو لما لو له التليتوا الكالوا بهالا يمجمرون بعد نزول القرآن مانو متدين هنا بدين أهل الكتاب إيه جمهور شو أقامنون إن أبو حنيفة إن مالك كذلك إمام أحمد مذهب لي عنده قول إمام أحمد راسه تقول يتناقض بعد نزول القرآن بيهون يتشلال المليون والثاني هو لتناقض من كان آباؤه قد دخلوا في دين أهل الكتاب قبل النسخ والتبديل يملوا قرآن كما تأتوا فيه ما قرآن كما تأولا تشرى لنا إيه قول الشافعي إمام الشافعي أقامنون وطائفة من أصحاب أحمد كإمام أحمد أقام وكإمام أحمد بالجرواتم يتوسنوا أقامات شونوال ينقلوا على شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى بل الصواب المقطوع بهذا تكتلنا مقطوع به من ما يتراترون أن كون الرجل أن يسمونه كتابي مهنو أو غير كتابي وإن كتابي أنا مهنو هو حكم مستقل بنفسه راسه يشان نقرناه لا بنسبه الناس ذرنا من نفلقه راسه مالتنا قبل نزول القرآن مهون بعد نزول القرآن مهون بتشان من أهل الكتاب مهون بتشان راسه يشان حكم مستقل إنه ذرنا من الملكة قالوا ذرنا من الملكة مالو وكل من تدين بدين أهل الكتاب يا أهل الكتاب امنت يا ذهلو فهو منهم كالنسي قبلنا سواء كان أبوه أباته بيونم أو جده آياته دخل في دينهم الناس أمنته بقبا أو لم يدخل بيقبا وسواء بيونم كلنا وسواء كان الدخول ومقباته قبل النسخ من مرياته النسو توراة الإنجيل كتشار مانو ساي شار ميون سواء كان دخوله قبل النسخ ساي شار ميون والتبديل سيتغير أو بعد ذلك كتشارنا كتغير بعالمهم كلنا وهذا مذهب جمهور العلماء يبركاتوا علماء أقامنون وهذا القول يهابهم قبل النسخ قبل التبديل ميون بعد النسخ بعد التبديل ميون يملوا هذا القول هو الثابت عن الصحابة كصحابة يترققوا هنا ولا أعلم إن يلاقم إلى الشيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى بين الصحابة والصحابة مكاكل أهلا وكمل في ذلك ينبت ملكة نزاعا يحسب لجنة الله أهلا وكمل وقد ذكر طحاوي برقت أقصان أن هذا إجماع قديم يهونا يمجمرا ينبرا إجماع عندنا أقصان لم مجموع الفتوى علي يالنا يا جمهورة أقام لما رقاقت شيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى بركاتا نقر أقصان مالسا إيه نو يالله إمام الشافعي رحمه الله تعالى ذي بوتالي خلوه من بتملكته ذبائح أهل الكتاب بتملكته عندهم سيطوتاتهم بتملكته جزياك الناس وميازم بتملكته قبل النسخنا قبل التبديل نو يمين أقام الله توساتهم إمام الشافعي قل بعد ميهون قبل ميهون أهل الكتاب قس اسكاق بدر السوج يتشال لملو يجمع الله طيب من قرأت قبال لشي يخلفوا علماء لهم أعذار عذر الله باب العذر واسع سفينونه كذلك أهلم صحابات إجماع درجبات نجار الله من نوسم على أن سجود التلاوة غير واجب سجود التلاوة واجب إلى الملو يمنع له إجماع الله الصحابات سجود التلاوة قل مع مخالفة الحنفية فيه حنفي واجب خلفه الناس واجب نبروا صحابات لم يجمع الله واجب على مون واجب أيضا لم يصلوا صحابات إجماع لما درجاتهم من أين ما رجال لم يلو زيد بن ثابت يزجوا حديث الله أني بنبي عليه الصلاة والسلام هي سورة النجم أنا بوكلان قرأت على النبي عليه الصلاة والسلام النجم سورة النجم أنا بوكلان فلم يسجد منا أحد عن دمقا يورد يلم واجب هنا يتوتو نبر متفق عليه بخارنا مسلم يزجوت عن دمقا يورد يلم كذلك ولأنه يجمع الصحابة يصحاباتهم يجمعون كلهم سجد على درجهم لمن واجب أيضا لما لكنه بسنا ملكنا وملكنا كذلك يجمع الصحابة الله بخاري يزجوت حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه عمر بن الخطاب عندي كان جمعة كان منبر لاي سورة النحل أنببه سجد ألبت بوت على شيء درسوا ورقوا سوتش ماورو ورقوا كتايو جمعة لاي أهونم منبر لاي يالو أنببه كذا من قالوا إننا بسجود بوت على إن لفعلنا قال يا أيها الناس لعمر من تسر له إننا نمر بسجود فمن سجد فقد أصاب ومن لم يسجد فلا إثم عليها يسجد سيكرم يوم فالتمار ያልሰገደ ደግሞ ስጁድ ትለዋል ማለት ነው ወንጀል የለበትም ማለት ወለም የስሩ ዑመር ስጁድ አላደረጉም ለምን አላህ ግዴታ አላደረገብንም ማለት
إن الله لم يكتبها علينا إلا أن نشاء إننا كفلنا ندرجوا الله جن قديت على درجة بن بلال أنا ببوت عمر ولم يسكت سجل على درجة إيه درجة دمو هذا بمحضر الجمع الكثير بركات صحابة باللبت وقت ما بركات صحابة باللبت فلم ينكره أحد عندما يتقاوم يلم ولا نقل خلافه بزي تقراني هنا يتناقر واجبنا يالا عندما يلم هي وحنفيات خلفال إجماع الصحابة طيب من النادر قوشين إنت كيف خفي هذا الإجماع على الأئمة إيالك تتشفرنه بركات ما سرجوات ما قنيت تشارل إجماع إيال لما تخلفوا بس مالتهم إهن إنه ما سرجا درجة تاكرم متى يسافر نجر حقيقة سدس لنا كذلك الإجماع على منع الرجوع في الوقف عندي سو وقفك هذا الرقب وهلا كذا لي من ملسوا كل بمونه يجراسه من نتاله مع مخالفة أبو حنيفة بن خلفان أبو حنيفة من يتقوم الله شو وذهب أبو حنيفة إلى أن الوقف لا يلزم بلال وللواقف الرجوع فيه من ملسي شلال بلال كما تبغى نزازي كاستل على فنجبلال يا كونجن يقدنا بلال عليا زنبلوشا بنزازي ملك قال هنا من ملسي شلال بلال يجمع لنا إيه ساتون يقدموا هذا القول يخالف السنة الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم كنبي عليه الصلاة والسلام يتصدق أو السنة ذا يكتل يا أبو حنيفة أقوم كذلك يخالف إجماع الصحابة رضي الله عنهم كصحابة وش أقوم قام يكتل لمن نبي عليه الصلاة والسلام قال لعمر في وقفه لا يباع أصلها قندوا أي شيء تمرال عمر وقف هذا الرجل لا مالته ولا يبتاع بلال ولا يهاب بلال أي قدامم ولا يهاب أي ستم بسطة ملك بلال ولا يرث أي ورث من بلال إمام الترمذي رحمه الله تعالى مناله العمل على هذا الحديث عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم إهن وقف يبالو نجر أي شتم أي قدام بسطة ملك ما يستم أي ورثم يمنو إهنو تكبروا يادرقوا يالوتام أهل العلم كنبي عليه الصلاة والسلام صحابة جمروا وغيرهم من التمام لا نعلم أنكم بين أحد باندمكم متاكل من المتقدمين كمتقدمات منهم في ذلك اختلاف سراش نجر أنكم بلو أسكمتوا إمام الترمذي رحمه الله تعالى وقفين بانك جراش أي شتم شططا ما يستم أي ورثم من ملس أي تشالم أبو حنيفة قال يتشال البلوان إنه إجماع النبي تملكت الإمام الترمذي من قالوا العمل على هذا الحديث عند أهل العلم من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وغيرهم لا نعلم بين أحد من المتقدمين منهم في ذلك اختلافا يحسب لي بالنسبة لنا أنه كما يالو إيه الأمر واضح قلت له منهم قرامنا قابانا قرأي لهم ونظائر هذا كثيرا عندها لا إجماعية لا علماء يخلفوا بس بركات نقر الله ይሄን እንደ ማስረጃ አድርገ እንዴት ተደበቀባቸው እንዴት ተሰወረባቸው አትበል ይሄ ማስረጃ ሊሆን አይችልም ዑለማዎች ለሚናገሩት ንግግር ማስረጃ ፈልግላቸው በስ ማስረጃ ግን ይሄ ነው ማስረጃ አቅርብ ነው እንጂ እንዳለ خلاف አለ ያልክ እንደተለያዩ ጠማማ እንደሆኑ አንጃዎች ሹብሃን አትርጭ ነው ሹብሃ አትርጭ أقوال العلماء يحتج لها ولا يحتج بها ነው ግን وباب العذر واسع ነው فالمخالف ربما لم يبلغه الإجماع لا يدرسه يشلان أو تأوله بنوع تأويل وإما يتنايفش ستوت ليهون يشلان يالله بقى الله سبحانه وتعالى فقد بقتايو يميقرباتشو كحديثوش صلاة ما يسجلتو كافر هذا ما هونو يميقرباتشو ማስረጃዎች አሉ በእነዛ ላይ የተወሰኑትን ዑለማዎች እንደታርገው መልስ እንደመለሱ እንመለከታለን كذلك الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى እሳቸው ምን አይነት አቋም እንዳላቸው እናያለን እሳቸው አቋም ግልጽ ነው በጻፏቸው ኪታቦቻቸው ላይ واضح ነው ካሁን በፊትም አሳልፈናል ከኢስላም የወጣ ለመሆኑ ሙስሊሞች መቃብር እንደማይቀበር ሚስቱም እንደምትፈታ መጀመሪያ ይሰግድ ነበር ከዛ ካገባ በኋላ የማይሰግድ ከሆነ ሚስቱ እንደምትፈታ እንደማይወርስ